السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشاق الشيف منصور في كل مكان، يا رب تكونوا بخير وبصحة دايما. النهاردة هنعمل طبق اسباجيت خطير مع بعض. يعني لما نقول الأكلات الجميلة يبقى الميستو اللي انتوا شايفينه ده، دي تخليطة من اللي يحبها قلبك وبطريقة سهلة جدا جدا جدا. شوف كل حاجة جاهزة معايا حتى التوم، وهنا الحبة بتاعت البسلة الخضراء الجميلة. يلا بقى نشوف هنعمل طبق الاسباجيتي بتاع النهاردة ازاي بطريقة سهلة وبسيطة، والمكونات اهي قدامكم كلها. فبحب من حضراتكم اللي مش مشترك في القناة يتفضل يشترك في القناة عشان يوصل له كل جديد ان شاء الله. الشيف منصور عز بينشره وبينزله على قناته، وبنعمله مع بعض خطوة بخطوة بكل التفاصيل. أكلات جديدة مختلفة مفيدة جدا مدروسة في كل الحالات، يعني نعمل أكلة إحنا مطمنين جدا. هنبدأ بسم الله. أول حاجة هنجيب الطاسة بتاعتنا وننزل بالتومة مع حبة من زيت الزيتون ونقلب كويس جدا. يبقى زي ما قلت لكم نزلنا بزيت الزيتون أهم حاجة، وحبة من التوم. المكونات اللي هنعملها النهارده مع بعض دي ل4 اشخاص، يعني 400 جرام من الاسباجيت او المكرونه او الرز. نفس التظبيطه ونفس الطريقه هتنفع معانا، بس الفرق هنسلق المكرونه والرز او الريزوتو في ميه بملح. اهو زي ما حضراتكم شايفين انا حاطط الميه مستنيها تغلي عشان انزل بالاسباجيت بتاعتي، وحاطط فيها الملح وكل حاجه جاهزه. هنجهز بس التخليطه بتاعت الجمبري والفونجولا. اهو زي ما حضراتكم شايفين اول ما بتاخد لون معايا هنزل بالمكونات بتاعتي. انا نزلت بيهم اول ما خدت اللون زي ما حضراتكم شايفين. هنبدا نقلب بقى. دي الكميه اللي حضراتكم شايفينها قدامكم دي حوالي 350 جرام بالظبط من الجمبري، ويعني بنقول عليه على بعضيه الخلطه بتاعت السمك اللي بنشتريها سي فود تقريبا اسمها كده. هنا اسمه فونجولا وجمبري موسكولي كله مع بعضيه باللغه الايطاليه. حاجه جميله جدا. هنا الريحه بتاعت الثوم يا سلام، حاجه مع السمك بتعمل دربكه. انا ضفت حبه بسيطه من الميه عشان ما يلزقوش مني في الطاسه، وهنزل بحبه الشبت الخضراء او اللي بنقول عليها كزبره خضراء، بس من الافضل الشبت الاخضر لما بنخرطه بالمنظر ده. اهو انا مخرطه وجاهز. هنزل بالكميه اللي انا مخرطها دلوقتي، ونبدا نقلب. هنا يا جماعة والله الريحة حاجة رهيبة. دي طريقة سهلة وبسيطة. وهنعمل بإزازة من الصلصة، يعني هنضيف دلوقتي مع بعض ازازة الصلصة. ما قلتلكمش في بداية الفيديو معلش. هنضيف يعني لو عندنا طماطم وعايزين نفرمها في الخلاط بتاعنا 700 جرام من الطماطم أو الصلصة الجاهزة ازازة 700 جرام هنضيفها كلها على الكمية دي. يعني زي ما قلت لكم الثوم وزيت الزيتون، ونزلنا ب 350 جرام بالسي فود بتاعنا. انا بقوله باللغة الإيطالية ده ميستو. Qua all'inizio abbiamo messo l'aglio tritato e l'olio d'oliva, poi abbiamo messo vongola, i muscoli, i polpo, i gamberi, tutto misto insieme, e abbiamo aggiunto anche il prezzemolo tritato. E adesso mettiamo la salsa. Abbiamo detto all'inizio sono 350 grammi di pesce misto. Poi abbiamo messo 2 spicchi d'aglio tritati, il prezzemolo, l'olio di olive, 3-4 cucchiai.
come vedete nel video. Poi ci mettiamo gli spaghetti, questa ricetta per 4 persone, e mettiamo anche i pisellini, بسلة الخضراء وبزليني فيردي فريسكي. البسلة الخضراء الجميلة دلوقتي هننزل بيها قبل الصلصة. طبعا ده كله بيطيب في اقل من 3-4 دقايق، بيكون كل حاجة طيبة معايا. هنا عشاق الشام منصور، عشان ما اطولش عليكم الفيديو انا بلخص على قد ما اقدر. ضفت الصلصة وهسيبها لمدة دقيقتين بالظبط. طبعا شفتوا الخطوة بخطوة مع بعض. وهضيف حبة بسيطة من الملح، وهدوق طبعا لحد ما اظبط معايا بالملح، ولو عندي فلفل اسود مفيش مشكلة، وحبة بسيطة من الشطة الحار، ما نكترش. لو عندنا اولاد صغيرة او ناس ما بتحبش الشطة بلاش منها، فانا حبة بسيطة هضيفها. وهروح اسلق الاسباجيتي لمدة 11 دقيقة، ونكمل مع بعض اول ما تكون الاسباجيتي قربت تطيب. عشان ما اطولش عليكم فيديو النهارده، خليكم معايا خطوه بخطوه عشان تشوفوا النتيجه في نهايه الفيديو ان شاء الله. هتعجبكم جدا جدا. هنا هسيبه السوق خلاص جاهز معايا زي ما قلت لكم. هنا لو عايزين نسلق رز، هنسلق الروزوتو والمكرونه العاديه او الاسباجيتي. النهارده هنشوف هنعمل طبق جميل مع بعض. دي كانت فكره النهارده، فكره جميله، وطعمها والريحه ما اقولكمش هنا حاجه خياليه بصراحه. هنا اهو يا حبايبي نزلت بالاسباجيتي بتاعي. ده نوع من الاسباجيتي بيطيب بسرعه، يعني لمده 8 دقايق هنصفي الاسباجيتي بتاعنا. خليكم معايا. ده طبعا بعد ما طفينا عليه خلاص كل حاجه جهزت. شوف الجمال، بسله طابت، السمك والفونجولا كل حاجه، الجمبري وكله طاب. ريحه مفيش بعد كده. طعم رهيب بصراحة. هروح اصفي الاسباجيتي بتاعي خلاص جاهز معايا، ويلا بينا نشوف نقلب كله على بعضه ونشوف هيدينا ايه. هنا الاسباجيتي بتاعي خلاص سلقته وجهز، مش فاضل غير انزل بالسوق بتاعي اللي عملته اهو. بسم الله ما شاء الله. ونبدأ بقى ايه نقلب كله مع بعضه. انا بفضل اغطي الحلة واديها تقليبة من اللي هي، بحيث سوقه يشتغل مع الاسباجيت ويديني الطعم اللي انا عايزه. فهشغل حبة بسيطة النار من تحت، واغطي الحلة بتاعتي واقلب تقليبة جامدة، واوريكم دلوقتي اجمل طبق من الشيف منصور عز. زي ما حضراتكم شايفين هنا بعد التقليب اهو خطوه بخطوه معاكم. هنعمل طبق مع بعض ونشوف هنقدمه ازاي على طريقتي. بسم الله ما شاء الله. ده كان طبق الاسباجيتي بتاع النهارده، يعني تعبنا ما جاش على الفاضي. حاجة كده معمولة في البيت طازة آخر جمال، وأجمل اسباجيت بأحلى سمك ومنوعات السمك الجميلة. وزي ما حضراتكم شفتوا الطريقة كاملة من أولها لآخرها. هنا طلع معايا 4 طباق بالمنظر ده، يعني ل4 أشخاص. هقوم بأحلى عزومة بطبق رهيب جميل. ودي تزيينة وجمال الطبق، طعم خيالي ما اقولكمش بصراحة. يعني حاجة المجهود بتاعنا جايب نتيجة وطعم رهيب جميل. بحب اشكركم على المتابعة الجميلة بتاعت النهاردة والفيديو النهاردة، وانتظروا دايما هنعمل حاجات تانية كتيرة مع بعض. فاتمنى اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة عشان يوصله كل جديد ان شاء الله. وانتظروا طبعا هنعمل اكلات تانية مختلفة باشكال وانواع ان شاء الله مع بعضينا. واحب اقول في نهاية الفيديو يا رب انصر اهل فلسطين وانصر المسلمين في كل مكان، وان شاء الله النصر قريب، وهم صامتين واحنا معاهم كعرب ان شاء الله.
ربنا عالم بينا واللي في قلوبنا عليهم، والله يكون في عونهم جميعا، وحسبي الله ونعم الوكيل طبعا في الكفرة اللي شايفينه حاليا يعني عدى حدود الحروب. فأحب أشكر حضراتكم وما أقول لكم انتظروا المزيد إن شاء الله، وانتظروا إن شاء الله انتصار أهلنا في غزة قريبا. وأحب أشكركم وانتظروا إن شاء الله كل حاجة جديدة مع بعضينا. الكلام كتير ومش عايز أطول عليكم، أحب أقول لكم بألف هنا عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.